كنوزينا سر الماكلة البنينة برعاية خفيفة بنينة فرشكة وصافية على طبيعتها. ريقوتة القيصر هي الريقوتة الأصل، بننا على وصولها ونكهة تعودنا عليها. موجودة في أحجام مختلفة، فطور غوتي ولا عشاء. ريقوتة القيصر ما تغيب على ماكلتنا. القيصر الريقوتة على وصولها. علامة سيدة جروب. وقت اللي رندة تبدل اللوك، الكوجينة تتقلب سافيها على عاليها. الطماطم يرني معجونة والتن شدوني لنتفتفت كانك على الفلفل. يا تشوين رندا اليوم تبدل اللوك تبديلة حلوة والاسم هو ترندفني يا رندا. رندا فيري جود. بيكزازا سهلول عنوان كل مرامج دية، وفي كل رمضان نزهز منها داري بكل ما تشتهيه عينيا. فيها نلقى لانج دو ميزون، الكتروميناجي، ارتيكلو دو ديكوراسيون، الماعون وكل مستلزمات الدار بأحسن الأسعار. بيكزازا تو بور لا كازا. زانوسي أكثر من 100 سنة خبرة في الإلكتروميناجي مع أحسن الماركات الإيطالية. عند زانوسي تلقى البلاك، الفوخ، أوت، ماشينة لافي، كونجيلاتور وإلا الفريجيدير بجودة عالية avec un service après-vente garanti. La marque زانوسي est disponible في كل الفضاءات التجارية الكبرى وفي كل مغازات الإلكتروميناجي على كامل تراب الجمهورية. الحرة والمجدية وبنت الدار لازم تعرف تختار من لبستها وزينتها حتى للشوام تاع كوجينتها. ومش أي كوجينة نحكي عليها، كويزينة هي اللي تواتيها الكاليتي والفيانة والموديلات المزيانة، وكوجينة إيكيبي سور مزور بالكولور اللي تحب عليها. ومرة أخرى بعد العيد كويزينات دللكم من جديد في شهر جويليا بروموسيونات وبرشا تخفيضات على كل الكوجينات. لأكثر معلومات زوروا www.cuisina.com. Cuisina, votre cuisine autrement. سيتي ماركت 10 سنين ومعاها ديما فرحانين. هي اللي نعمر منها داري بالقضية اينا وصغاري. وكيما كل رمضان سيتي ماركت بالضحكة تستقبلنا بأعز الأسواق تدللنا. سيتي ماركت في حي جوهرة، سهلول، وحمام سوسة طريق الشط. عبيدة هي الطماطم، هي الصوص بيتزا، هي الهريسة والسلاطة المشوية. عبيدة هي المقدية، والصنافة تقول ماكلتي تحلى كان بها. هي 50 سنة والبنة هي عبيدة راهي 10. أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من كنوزينا. هذا شيف تيسير كسوري معاكم، وكالعادة زوز بارات سهلين وما يتكلفوش ويتعاملوا في صفيصة. اليوم عندنا الطاجين مرقيز وعندنا الجراتان متاع المقرونة بالموتزاريلا والجامبون. باهيتش نبداو بالطاجين مرقيز ومن بعد يعملها كنوزينا. الطاجين مرقيز برشا عبيد يسميوها مرقيزية، الاخر يقول لك مرقة مالح بالكعابر، كل واحد يقول حسيلو سهل ياسر. هي اسمها طاجين مرقيز، وهذيك كل مرقة المالح اللي فيها العبابد هذوكم تاع اللحم مفروم. وانا نحكيو على اللحم مفروم، دونك تاخذوا شوية اللحم مفروم تخلطوه بشوية ثوم، شوية كروية، شوية هريسة عربي، وشوية نعناع شايح. سهلة هوك تخلطوه هذاك بالكدا، من بعد تعملوه عبابد تخليهم على جنب. باش نمشيو للصوص، باش نعطيكم طريقة سهلة على الاخر للصوص. باش تمشيو تاخذوا الحكوك نتاع صوص بيتزا نتاع عبيدة، صوص تاع البيتزا نتاع عبيدة هذيك تاخذ حكة، وباش تاخذ حكة بورتال نتاع طماطم معجون عبيدة. باش ناخذوا طنجرة نحطوا فيها شوية زيت زيتونة، شوية ثوم يتقلاو، وباش نصبوا الصوص نتاع البيتزا هذيك باش نطيبوا بها اليوم. نصبوها تتقلى مع الثوم. باش ناخذوا مغرفة معجونة نتاع عبيدة اللي تعرفوها تو، اللي نحكي معكم كل يوم على عبيدة وكل شيء، اللي هي راه ما فيهاش اسيديتي، لوفرتور فاسيل، وتعطيك الحمورية اللي حاجتي بها. باش نحطوا مغرفة كهو هذوما الكل نخليهم يتقليوا بالقدام مع بعضهم. باش نزيدوهم شوية هريسة عربي هذيك اللي باش تفوح وتعطينا الفاح الكل، شوية ملح. ومن بعد ناخذوا العباد نتاع اللحم مفروم ونحطوهم في وسط الصوص يطيبوا. نزيدوا شوية ماء، زيدوش برشا، راهو لازم تكون عاقدة. تخليهم يطيبوا. ومن بعد في الاخر بالكل باش نرميو الملح نتاعنا. الوغ الملح نتاعنا تري امبورطون، لازم يكونوا مشلين بالكدا. فما شكون يحب يحط فاريونت شوية كبار، فما شكون يحط شوية زيتون اخضر. ماذا بيكم زيتون اخضر حطوه اللي بلاش قلوب خير. كملت الحكاية ذي الكل. طاب اللحم، الصوص حاضرة، امورنا واضحة. نجموا نزيدوا في الاخر بالكل هكا شوية نعناع، وتتقدم راهي يعملوها بتروف فريت، بطاطا فريت نتاعنا نورمال. فما شكون اللي يقص شويه جبونات، دونك نجموا تقصوا كل دام نتاع قيصر سلوك هكا وتزينوا بها. فما شكون اللي يقص شطر عظام يزينوا بيه. حسيلوا نخليلكم لكم نتوما زينوا باللي تحبوا. ونتعديو تسويت للغراتان دو باتش. نحكيتو ذي كنوزينا.
هاي سيدي غراتان دو بات هذا ياسر سهل بالحق ياسر سهل باش ناخذوا اكل مقرونه في نتاع رندا في النمرو 2 عرفتوها هذيك هذيك باش نطيبوها كيما مكتوب في الباكو نصفيوها من الماء نتاعها ونخليوها على جنب تبرد باش نخلطوها كعبتين ولا 3 عظم انت وشنو الكونتيتي اللي باش تعملها عظم ني باش نخلطوها بشويه جامبون الوغ جامبون تقصوه دي كوب ومن بعد باش تاخذوا الموتزاريلا نتاع قيصر دونك الموتزاريلا كيف باش تقصوها دي كوب وتخلطوا هذا الكل مع بعضهم تنجموا تزيدوا شويه ايدام نتاع قيصر رابي تخلطوا هذا الكل وتدخلوها في الفور ما تحطوها في قالب يدخل الفور تقعد 10 دقائق كهو تشوف كيفاش المقرونه تشد روحها بالجبن وبك العظم الني باش تعطي مطعم بنين على الاخر من غير لا فواحنا لا حتى شيء هو الجبن باش يفوح الدنيا كل مع الجامبون امورنا واضحه وتاكلوا بشفي شفتوا مساله تشوفوا قداش يشيخوا عليها سيختو الصغار باهي انا مشو قالي بقالي باش نشكر لي سبونسور نتاعنا هاي نبداو يا سيدي باش نشكر اللي عملوا لي كوجينه يا سيدي كوجينه هذيا كويزينا ونعرف ما يكون ديزاين سورتو انتم تفرجتوا برشا في التلفزه وكلكم تنجدوني على الكوجينه شي ماركتها كويزينا ديزاين وسورتو الفونكسيوناليتي معناتها اللي هكا كي تبدا تحرك في الكوجينه تلقى روحك باهي باش نشكر منين شريت الماعون خاطر الماعون سي تري امبورطون بور لا بريزونطاسيون شريته من عند بيك زازا هذيك اللي في سهلول عندها انواع الماعون الكل والاسوام يا خويا انا نمشي غادي خاطر الاسوام معقولين ومرفقين القضيه نتاع كل يوم الفرشكه هذيك وين نلقى اللحم ونلقى الدجاج ونلقى الخضره الفرشكه سيتي ماركت عندهم 3 ادريسات جوهره سهلول وطريق شاط في حمام سوسه باش نشكر زاده زنوسي اللي خديت من عندهم الفور والفريجيدير والبلاك والميكرووند والكونجيلاتور حسيلو شيخ تموري بعد زنوسي اللي هي من ارفع الماركات تاع الالكتروميناجي سي نورمال تالين وحدهم يا خويا في الحكايه هذوم باهي شكون اخر باش نشكر اللي بيهم هما قاعد نطيب مقرونه رندا بالكاليتي نتاعها والجبونات نتاع قيصر حاجه عالميه وطماطم نتاع عبيده وزاد عندهم سلطه مشويه انا شبقالي قال لي باش نقول لكم شي هي طيبه قداش نحبكم على الاخر وميرسي على لي ميساج اللي تبعثوا فيهم الكل زيدوا ابعثوا راني نوسع في بالي بين ما الساعتين تاع الصباح والاربعه تاع الصباح باش نجاوبكم ميرسي بوكو نتقابلوا غدا ان شاء الله كان معكم شيف تيسير باي كنوزينا سر الماكلة البنينة برعاية خفيفة بنينة فرشكة وصافية على طبيعتها ريقوتة القيصر هي الريقوتة الأصل بنة على وصولها ونكهة تعودنا عليها موجودة في أحجام مختلفة فطور جوتي ولا عشاء ريقوتة القيصر ما تغيب على ماكلتنا القيصر الريقوتة على وصولها علامة سيدة جروب وقت اللي رندا تبدل اللوك الكوجينة تتقلب سافيها على عاليها الجبن يراني مرحي والحبق يراني حبق فكتبق خلي عاد من الكرفات تيستا يا سيدي تشويت وما قلت حيت رندا اليوم تبدل اللوك تبديلة حلوة والاسم هو ترندفني يا رندا فيري جود بيك زازا سهلول عنوان كل مرة مقدية وفي كل رمضان نزهز منها داري بكل ما تشتهيه عينيا فيها نلقى لانج دو ميزون الكتروميناجي ارتيكلو دو ديكوراسيون الماعون وكل مستلزمات الدار بأحسن الأسعار بيك زازا تو بور لا كازا زانوسي أكثر من 100 سنة خبرة في الإلكتروميناجي مع أحسن الماركات الإيطالية عند زانوسي تلقى البلاك الفوخ أوت ماشينة لافي كونجيلاتور وإلا الفريجيدير بجودة عالية avec un service après-vente garanti. La marque Zanussi est disponible في كل الفضاءات التجارية الكبرى وفي كل مغازات الإلكتروميناجي على كامل تراب الجمهورية. الحرة والمجدية وبنت الدار لازم تعرف تختار من لبستها وزينتها حتى الشوام تاع كوجينتها ومش أي كوجينة نحكي عليها كويزينا هي اللي تواتيها الكاليتي والفيانة والموديلات المزيانة وكوجينة إيكيبي سور مزور بالكولور اللي تحب عليها ومرة أخرى بعد العيد كويزينا دللكم من جديد في شهر جويليا بروموسيونات وبرشا تخفيضات على كل الكوجينات الأكثر معلومات زوروا www.cuisina.com كويزينا votre cuisine autrement. سيتي ماركت 10 سنين ومعاها ديما فرحانين هي اللي نعمر منها داري بالقضية اينا وصغاري وكيما كل رمضان سيتي ماركت بالضحكة تستقبلنا بأعز الأسوام تدللنا سيتي ماركت في حي جوهرة سهلول وحمام سوسة طريق الشط عبيدة هي الطماطم هي الصوص بيتزا هي الهريسة والسلاطة المشوية عبيدة هي المقدية والصنافة تقول ما كلتي تحلى كان بها هي 50 سنة والبنة هي عبيدة راهي 10